السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة للجميع. بدخول شهر رمضان كتبدا تطرح أسئلة حول الحامل والمرضع، واش يمكن لهم يصوموا ولا لا، واش هاد الصيام كيكون آمن عليهم وعلى الجنين وعلى الطفل. وكثير من النساء الحوامل كترغب في الصيام باعتباره فريضة إسلامية، وكتقدر ما تفطرش بسهولة وما كتقتنعش بنصائح الآخرين. وهو في الحقيقة صيام الحامل كيكون مرتبط بالحالة ديالها الصحية، فإلا كانت كتمتع بصحة جيدة وما كتعانيش من مضاعفات ديال الحمل فعليها الصيام، لأن الأطباء كيشوفوا بأن هذا الصيام في هذه الحالة ما كيأثرش على وزن وعلى طول وعلى محيط رأس الجنين، وكذلك ما كيأثرش على وقت الولادة. على الحامل فقط أنها تتغذى تغذية متوازنة بعد الإفطار، وعليها بالراحة ما أمكن والابتعاد عن القلق والتوتر. أما إذا كانت المرأة الحامل كتعاني من بعض مشاكل الحمل وكتحس أن الصيام غيسبب لها ضرر هي والجنين ديالها، وإلا أكد لها الطبيب ديالها هذا الأمر فعليها الإفطار. فشنا هي الشهور اللي يقدر الصيام يشكل فيها بعض الخطر على المرأة الحامل؟ هذه الشهور هي الشهور الثلاثة الأولى، حيث كتقدر توجد بعض الحوامل صعوبة كبيرة في الصيام، خصوصا إذا كانت كتعاني من الغثيان ومن القيء الشديد اللي كيخليها تفقد السوائل فكيحدث الجفاف، وكتفقد كذلك بعض المعادن مثل الصوديوم، وتقدر تعاني من هبوط في ضغط الدم اللي كيؤدي للتعب، وإلا صامت كتقدر تزيد هذه الأعراض حتى أنها كتصاب بالإغماء. أما الشهر الرابع والخامس والسادس فهي كتعتبر شهور الراحة بالنسبة للحامل، فالصيام ما كيأثرش عليها إلا إذا كانت كتعاني من أمراض الحمل اللي كتبدا في هذه الشهور بالضبط. وبالنسبة للشهر السابع والثامن والتاسع فالحمل هنا كيستهلك كمية مضاعفة من الطاقة، وكيزيد من فرصة حصول الولادة المبكرة اللي عندهم قابلية لذلك. أما بالنسبة للنساء العاديات فكيمكن لهم الصيام دون أي مشاكل، لأنه ما كيأثرش على نمو الجنين. وكاين بعض الحالات اللي كيكون فيها الخطر كبير وخص المرأة تمتنع فيها عن الصيام، بحال إذا كانت المرأة الحامل مريضة بداء سكري الحمل أو بالضغط الدموي الحملي، أو أنها تكون تعاني من مرض الكلى المزمن أو قصور وظائف الكبد. كذلك بالنسبة للمرأة إذا كانت حاملة بالتوأم، أو المرأة اللي كتاخد أدوية في أوقات ديال النهار وما كيمكنش لها الانتظار إلى بعد الفطور، والمرأة اللي كتعاني من المخاض المبكر إما في هذا الحمل الحالي أو أنها عانت منه سابقا. وإذا صامت المرأة الحامل فكتقدر تحس ببعض الأعراض أثناء الصيام، منها بعض التقلصات البسيطة في البطن وضعف حركة الجنين اللي كتكون قليلة في النهار واللي كتزداد بعد الإفطار. ولكن إذا حست بهذه الأعراض اللي كتكون شديدة فعليها أنها توقف الصوم ديالها، مثل هذه الأعراض مثل الدوخة أو هبوط في دقات القلب أو صداع شديد، ولا لاحظت أن انخفاض في حركة ديال الجنين ديالها اللي خص هذه الحركة ما تقلش على 5 حركات خلال اليوم. فعلى الحامل أثناء الصيام أنها تأكل الأكل الجيد اللي كيكون غني بالفيتامينات والمعادن والكالسيوم والبروتينات، أنها تأكل على فترات، فإذا كلات مثلا وقت المغرب بعد ساعتين كذلك تأكل وجبة أخرى تكون غنية بكل هذه العناصر اللي ذكرنا.
ثم تحاول أنها تأخر السحور ما أمكن، إلا إذا كانت في الشهور الأخيرة فتحرص على أنها تسبق هذا السحور باش ما تتعرضش لمشاكل الحموضة. وما تنساش كذلك شرب الماء بكمية كافية. أما المرضع فواش هذا الصيام كيأثر لها على كمية الحليب وكيخليها تفطر بسبب الرضاعة. فالرضاعة كتبقى هي أفضل وسيلة لتغذية الطفل، خصوصا في الستة الأشهر الأولى من العمر ديالو، لأنها كتحميه من العديد من الأمراض ومن البكتيريات ومن الميكروبات. وإذا استمرت الرضاعة في شهر رمضان غتزيد هذه الحماية للطفل وللأم كذلك. إلا أنه مع الرضاعة في رمضان كتنخفض بعض المكونات في الحليب كنسبة الزنك، المغنيسيوم والبوتاسيوم، فما على الأم إلا أنها تعوض هذه المأكولات اللي كتكون غنية بذلك بعد الإفطار، ويقدر ينخفض وزن الطفل قليلا مع الصيام. فهذا عادي بلا ما تخاف الأم وبلا ما تقلق عليه. فكتبقى هذه الستة أشهر الأولى هي الأصعب على الأم، لأن الطفل كيعتمد على الحليب ديالها بالأساس، لهذا خصها تراقب واش هذا الحليب كافي وكيشبع الطفل، واش كيحصل الطفل على الرضعات الكافية على مدار اليوم. لهذا الأم خصها تعمل كل الوسائل اللي كتزيد في الحليب ديالها كشرب وأكل بعض الأعشاب اللي كتكون مدرة للحليب، وتحرص كذلك على الراحة وتشرب الماء بكثرة. فإذا لاحظت الأم أن الحليب ديالها قل بكمية كبيرة وأن الطفل ديالها ما كيسكتش من البكاء من الجوع، فهنا ما عندها حتى شي حل آخر من غير أنها تفطر باش ما تأذيش الطفل ديالها. أما إذا كان الطفل عنده أكثر من 6 شهور فالأم هنا يمكن لها تصوم عادي، لأنها غتعوض الطفل في النهار بإدخال طعام من خضار وفواكه ومشتقات الحليب، وتقدر تركز على الرضاعة بعد الإفطار. كذلك كيمكن لها تفطر إذا كانت كتعاني من مشاكل صحية. فكانت هذه بعض المعلومات للحامل وللمرضع في الوقت اللي يمكن لها تصوم والوقت اللي يمكن لها تفطر. فكيبقى الأم واسع النظر حسب القناعة ديالها وحسب الإحساس ديالها تجاه نفسها وتجاه الطفل ديالها. وخاص الأم دائما تستشير مع الطبيب، فهو الأقرب منها وهو اللي مطلع على الحالة الصحية، هو اللي يقدر يعطيها نصائح أنها تصوم ولا ما تصومش. كنتمنى للجميع صيام مقبول، خصوصا لكل أم حامل ولكل أم مرضع، ونتمنى أن الصيام يعود عليها بالنفع، عليها وعلى الجنين ديالها وعلى الطفل ديالها. إذن إلى هذا الحين أقول لكم مع السلامة، وإلى اللقاء في فيديو قادم بإذن الله.